Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, je vais vous parler d'un sujet très intéressant اللي كلشي كيقلب عليه حاليا اللي هو لو بروجي دكتورال. شنو هو لو بروجي دكتورال؟ هي واحد لا بريزونطاسيون préparée par un étudiant اللي بغى يدفع الدكتوراه. داكوغ، اول حاجه نعرفوا علاش on prépare هاد لو بروجي دكتورال. شنو هو لو بوت ديالو؟ tout simplement يعرف براسو ليتيديون. ثانيا يقول شنو هو الكورسوس يونيفرسيتير ديالو. ثالثا لي بروجي اللي دار. رابعا لا موتيفاسيون ديالو لا ريشيرش. خامسا يدوي على داك لو سوجي اللي دفع ليه. داكوغ، tout simplement. Le premier objectif قلنا ديال لو بروجي دكتورال هو يعرف براسو. ملي كنقولوا يعرف براسو يعني لو نو اي لو برينون، لاج ديالو، لا فيل، باش يعرفوا باش داك لونكادرون ياخذ لانفورماسيون واش هو مستقر في هذيك لا فيل اللي دفع ليها ولا بعيد. وانفورماسيون اخرى اللي هي مهمه هو لو ستاتيو ديالو، واش هو c'est un étudiant en plein temps ولا il est déjà fonctionnaire ولا كيقرا في ولا خدام في واحد ان تيل دومين. يعني يقول شنو هو لو ستاتيو ديالو. دوزيامون هو لو كورسوس يونيفرسيتير. داكوغ، ça veut dire quoi le cursus universitaire؟ يعني فين خديت الباك، لا برانش ديالي ليسانس، لا برانش اللي درت الماستر، لانتيتولي ديال الماستر. داكوغ، يعني كورسوس يونيفرسيتير كي كنت انا من البكالوريا ديالي حتى انا هنا قدامكم. ابري ندوي على لي بروجي رياليزي. يعني شنو هما لي بروجي اللي خدمت عليهم ابتداء من البي اف او ديال ليسانس حتى لي بروجي اللي خدمت عليهم في الماستر كي سون كادري بار لي بروفيسور ديال الماستر، البي اف او ديال الماستر، ولا اي بروجي انا خدمت عليه، سواء بروجي خدمته انا وصحابي وقديناه وصلنا لواحد لوبجيكتيف، ولا واحد الملف قديته انا، واحد سوجي دويت عليه وبحثت فيه ودرت وجدت واحد الملف عليه. يعني اي بروجي خدمت عليه ندوي عليه بواحد لا فالور بان اللي استفدت منه. داكوغ، قبل ما ندوي على البروجي غندوي على لا موتيفاسيون ديالي. علاش انا بغيت الدكتوراه وعلاش انا بغيت ندير لا ريشيرش. داكوغ، هذه مزيان ندوي فيها ونوجدوها او بريالابل مزيان في الدار ونحفظوها ونكونوا هذيك الهضره اللي كنقولها هي فريمون هي اللي كاينه. حيتاش باش ما يكونش في لا كومونيكاسيون هذاك الجوري ولا هذاك لونكادرون ما يحس بانك كتصنع، يحس بانك عادي ويحس بداك الشيء اللي كتقول هو اصلا اللي كاين. داكوغ، ندوي على لا موتيفاسيون ديالي، علاش انا بغيت ندير هذا لو سوجي بالضبط وعلاش انا بغيت ندير لا ريشيرش، علاش فكرت نكمل الدكتوراه ما فكرتش ندير امور اخرين. كاتريامون قلنا لو بروجي دكتورال. لو بروجي دكتورال هو انا غادي ندوي على لو سوجي اللي دفعت ليه. داكوغ، ندويو دابا على لو بروجي دكتورال. انا اختاريت واحد لو سوجي. داكوغ، هذاك لو سوجي غادي تبان ليا اشنا هي لا بروبليماتيك كون فا تريتي. داكوغ، ولكن ما غتبانش ليا لا بروبليماتيك حتى نقرا. يعني على الاقل نقرا واحد لو بابي، نقرا واحد لارتيكل في لو دومين، نقرا لا ديسكريبسيون ديال حيتاش ملي كندفع لواحد لو سوجي كتكون لا ديسكريبسيون ديالو مزيان نقراها، ولا ما فهمت شي حاجه نقلب عليها سور جوجل، نقلب عليها نسول الناس اخرين في لو دومين، كل واحد يعطيني دي انفورماسيون. كاين اللي غنفهم دوك لي زانفورماسيون، كاين اللي ما غاديش نفهموش ما غاديش نفهمهم، ولكن من غادي نقرا يا فور يا ميزور غادي نفهم. داكوغ، يعني غندوي على لا بروبليماتيك كون فا تريتي. هو راه سي نورمال يكون كلشي فلو بالنسبه لكم، سي نورمال حيتاش كتكونوا في الماستر في واحد لو تيم ديال الخدمه في شكل،
ولكن من غتدخلوا الدكتوراه راه واحد لو تيم ديال الخدمه بشكل يعني سي نورمال بزاف الامور غادي يكونوا فلو بالنسبه لكم زائد حتى المساله ديال كيكون عندنا نسبيا لو تراك وهذاك لو تراك يعني راه هو واحد المساله طبيعيه يعني اون فوا غادي ندوز واحد الدرجه اخرى سواء في ماستر سواء في الدكتوراه سواء شي اونتروتيان دومبوش كيكون واحد لونتروتيان اورال وهذاك لونتروتيان اورال كيخلعنا وهذاك لو تراك اللي كنحسوا به راهو نورمال يعني كاين الناس اللي اون فوا يقولوا بونجور غادي يفوتهم لو تراك وكاين الناس اللي كيبان عليهم لو تراك وكاين الناس اللي كيقلبوا كومون جيري هذاك لو تراك مهم خصنا نعرف بان هذيك الخلعه اللي كنحس بها هذوك الامور اللي كيبانوا ليا غامضه ما عرفتهمش راه سي نورمال راه حتى الجوري راه كي يعني هاد لو بروجي دكتورالي لا ما شرحتيش مزيان ولا ما دويتيش عليه مزيان راه سي با غراف راه ليسونسيال هي لا موتيفاسيون ديالك هي يشوفوا فيك بانك سيريو بانك ديناميك بانك عندك مع لو طرافاي اون ايكيب يعني كاينين دي كاليتي كي سون تري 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 بريمورديال يشوفوهم فيك après ندويو على on va passer à l'état de l'art شنو هي l'état de l'art بعد ما دوينا على بروبليماتيك غندويو على l'état de l'art يعني نشوفوا الناس اشنو قالوا في هذا لو دومين داروا واحد لو طرافاي في هذا لو سوجي ils ont traité هذا لو كونتكست dernièrement ولا récemment قريت واحد لارتيكل كي تريت هادي يعني شنو قالوا الناس في هذا لو سوجي après ندوي على la méthode que je vais adapter مثلا تقول لهم premièrement je vais faire une recherche bibliographique afin de bien lire le sujet et le cerner. Je vais rédiger des fiches de lecture. Et après, la méthodologie de recherche sera selon le domaine. الناس ديال l'économie عندهم des méthodologies ديالهم والناس ديال المات عندهم لي ميثودولوجي ديالهم والناس ديال الانفورماتيك عندهم لي ميثودولوجي ديالهم كل دومين عنده الميثودولوجي ديالو مزيان نتانفورماو على هاد لي ميثودولوجي دو ريشيرش اي سون تري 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 ايتيل علاش حيتاش كتمشي افيك افيكاسيتي وما كتضيعش الوقت كتمشي في لو شومان ديالك وكتعرف لي بون براتيك اللي خصك دير باش توصل باقل الاضرار ماشي باقل الاضرار وانما بلا ما تضيع الوقت d'accord un volet très important اللي خصو يكون في la présentation du projet doctoral هو le calendrier prévisionnel اشنا هو le calendrier prévisionnel هو واحد le projet plan ديال هاد les années de thèse. Qu'est-ce que je vais faire la première année? Qu'est-ce que je vais faire dans la deuxième année? Qu'est-ce que je vais faire la troisième année? يعني tu détailles. Ben, la première année, je vais la consacrer à une recherche bibliographique et la rédaction d'un article de synthèse. Deuxième année, je vais faire Habi. Après, je vais entamer Habi. Troisième année, je vais entamer la rédaction. D'accord يعني كندير لهم دي لي تاش اللي خاصني ندير واللي بغيت نوصل لهم باش نسوتوني فواحد لو ديلي اللي هو مزيان هو واحد الحاجه مهمه خصنا نعرفوها راه ماشي بالضروره هذاك الشيء اللي كتبت انا في لو كالندري بريفيزيونيل هو اللي خصو يكون غير كيشوفوا فيك لا موتيفاسيون كيشوفوا فيك بانك باغي توصل بانك يعني شي واحد سيريو داكوغ en dernier باش يبانوا فيا لي كاليتي ديال ان بون شيرشور خاصني ندير لي ريفيرونس يعني هادوك لي طرافو اللي دويت عليهم نحط لي ريفيرونس ديالهم ونديك لا ريفيرونس نحطها كوم الفو ستاندارديزي بالطريقه ديالها الصحيحه داكوغ هذا ما كان بالنسبه لا بريزونطاسيون ديال لو بروجي دكتورال راه هاد لا بريزونطاسيون ولا هاد الموديل اللي عطيتكم راه ماشي واحد لو موديل اللي هو ساكري وخصني ندير بحالو هو فيه لي بوين ماجور اللي خصك دير واللي عليك انت هو تيفالوي
les compétences ديالك ou les qualités ديالك. Vous avez des questions, n'hésitez pas à les écrire dans les commentaires باش نشوفوا les questions ديال بعضياتنا ونعرفوا بان هذاك الغموض اللي كيبان لينا في هاد المرحله راه تري نورمال. ونتمنى لكم النجاح ونتمنى لكم انكم تنجحوا كاملين. الله يسر الامور والله المعين.